ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الحقيقة في بنات بتبعت لي على الصفحة بتاعتي على الفيسبوك بيسالوني ايه احسن ال primers وايه اصلا فايدتها. ال primers هي فايدتها كبيرة جدا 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 من هنا للسنة الجاية. ال primers اول حاجة هي اهميتها ان هي بتحافظ على وشك من ال foundation، تاثير ال foundation وال make up اللي انت بتحطيه too much على وشك، لان هو بيبقى طبقه عازله ما بين ال make up وما بين وشك، فبالتالي ما تسترخصيش في ال primer، لان بجد هو ده اللي هيحافظ على وشك. تاني حاجة ال primer بتاع ال eye shadow بيساعد على ان ال eye shadow يتثبت اكتر وان هو يبقى pigment اكتر. تالت حاجة ان هو لو انت وشك فيه oils وكده، لا بيساعد انه وشك ما يبقاش oily، ما يبقاش فيه زيت ويبوظ لك ال make up. فانا بالنسبة لي اهم حاجة لازم ابقى متاكدة منها وانقيها وافكر كويس قوي قبل ما اشتريها هي ال primers. انا بسمع ان في انواع primers، في Zappor، بس Zappor يا جماعة اللي هو بتاع The Professional ده اللي الناس عندها مسام واسعة او عندها حبوب، يعني ده مش كل الناس. Maybelline Baby Skin انا مش حاساه wow، بس في ناس مستريحه عليه ف go ahead. انا بالنسبة لي loyal fan طبعا ل Smashbox. Smashbox عندي من سنة جبته وفعلا مش قادرة ابطله، وتحفه وفعلا بحس ان هو فعلا بيحافظ على ال make up بتاعي. انا كنت جايباه من بانفا كان السنة اللي فاتت. في برضو انا جايبه الميني، بس ده من يعني من بره مصر، Smashbox برضو جايباه من بره مصر شحن من على ال website. هحط لكم لينكاتهم لو انتوا عايزين تشتروهم. دي فيها الميني الصغيرة ودي ال eye shadow، primer eye shadow، وده primer برضو Smashbox برضو اللي هو بيترش على الوش، تحفة. بالنسبة لل eye shadow هو حلو. انا كنت بستخدم برضو Urban Decay. Urban Decay على فكرة بره مصر هو رخيص اصلا، هو مش غالي، يعني ب5 دولار او ب6 دولار، بس مش حاسه wow، مش عارفه، يعني مش حاسه ان في حاجة احسن. فانا حتى كمان يمكن غير ال primer بتاع Smashbox انا عملت order ل MAC soft Paint Pot Soft Ochre، بس هو لسه ما جاش، فما يجي واجربه لو طلع حلو قوي هقول لكم عليه، يعني هكتب لكم اقول لكم لا هاتوا. فده مبدئيا معظم ال primers اللي انا بستخدمها او اللي انا بنصح بيها، ويا رب اكون افدتكم في جزء الشراء ال primers تقدروا تشتروه يعني وكده. bye bye.